نحيد الزغب من رجلي. ايوا صافي نجيبو لك الزلال اللي ينعس معاك خوها ليه. واش باغي نهضر على هادشي؟ وتخيلوا الراجل كيضرب الطاسه ومراسو والمراة جالسين حداها ولادها وكيديروا التيش للبيت. قلت له اخوتي عائله، وحنا قلنا هدى زعما ساعة سايا الصابس بحالهم، خصها غير تزوج وتطلق باش دير ما بغات، حيت راه بدات كتبدل. حيت هدى واش ما بداتش كتبدل عليكم ولا ما بداتش كتبدل؟ حيت هدى انا فاش بديتها كانت كدير الدرة، كانت كتحشم. دخلوا الفيديوهات القدام شوف، دخلتها طاي طاي كتقول لي تعطيني باش نتفح جباني، عطيني باش ندير نحيد الزغب من رجلي. ايوا صافي نجيبو لك الزلال اللي ينعس معاك خوها. العفو التريكه. وقبلنا قلنا حنا موسخين وقبلت علينا بالبنت ماشي مشكل. ها هي عاوتاني الاخرى ما مربياش كبدا عليا كاع كيكوردوا عليا، ولكن ماشي مشكل. هما داروني محتوى، دارت لي محتوى. ها هي دابا خصها تبقى تبان حتى هي، دابا تبقى تبين خصها امها وكلشي غيبقى يبان. رجعوها طاي طاي، رجعوا للفيديوهات وشوفوا الفيديوهات ودخلوا شوفوا الصباغه امها شو قداش، والصباغه الضفران، وامها مجوجه بالكاوري والكاوري كيمشيو. راه وقع لها مشكل مع زلال، وقع لها مشكل مع زلال امها خالتي، وكانت غطيحني هي في المشكل. داوود خرجني من هذا الشيء، يا امك لا يعفو عليها، ولكن خرجي راسك من هذا الشيء. وحنا نبقاو نقولوا عاوتاني اخوتي شوفوا راه العفو لله وصافي. يلا حبيبي درتي محساب ودير امك قدامي ودير امك كديري كليسيم. شوفوا درنا لها بيرمي، شرينا لها الطوينيبيل، ما درناش شر راسنا. ولات باغي تنفح جبانها، باغي قالك تحسن بيطانها، وباغي تحسن رجليها. حيدت الدرة، كانت كتصلي مابقاش كتصلي. صافي بقاو لها غير الكويرصاص. دابا صافي راه دبرت في الداعمين باش غتبقى تمشي عند كوافور والطوينيبيل عندها، وراه قال كتبيعها شري كليوكات باش تبقى تهز ما واختها وبقاو يمشيو يضربوا كاملين كويرصاص، كويرصاص في التيك توك، كويرصاص في الواقع. ما بغاش تمرك بنت الوقت، حيت ما اصلا ما علاش تلقى الراجل، علاش تلقى ما الراجل. راه اخوتي راه خالتنا ما بغيناش نقولوا فيها هذا الشيء، ولكن يقول لك الحم الاخر كيهزوهم موالي، ساعة هما ما هزوناش حنا ما نهزوهمش، ما كبروش بينا حنا ما نكبروش بيهم، حيت حنا دخلنا على السلعة. يلا حنا واش حنايا هادشي هذا ديالنا؟ واش حنا هادشي هذا ديالنا؟ حنا خرجنا لهذا العالم باش ندبروا على راسنا، باش نشوفوا شي حل. ما كان عواليش.